الجرح من يحمل جراحه يأذيك لو ما يأذيك؟ يأذيك. من تسحب الجراحة منه يشفى لو ما يشفى؟ زين، هذا الجرح اللي يكون على الجلد، أسألك سؤال: إذا الجرح بالقلب، إذا الجرح بالعقل، أه؟ تدري انتم شقد عندكم جروح بقلوبكم؟ شقد عندكم جروح بعقولكم؟ جرح غدر، جرح خيانة، جرح إهانة، جرح إذلال، جرح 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 فوق جرح. صدقني من هسه إذا نفتح قلبك نلقى أكو هواي جراحة فيه، لأن.